السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأفضل حال يا رب. قبل ما نبدأ الفيديو اذكروا الله وصلوا على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ما شاء الله الفراخ فرحانة جدا يا جماعة لما نقلتها من المكان بتاعهم للمكان الواسع دوت. يعني احنا كل ما الفراخ بتكبر معانا بنبتدي نوسع لها المكان. هو ده طبعا مش المكان اللي هربي فيه للآخر، ده بس كده حوالي اللهم صل على النبي متر ونص. ده كده حوالي متر ونص، بس طبعا اوسع من الاول والفراخ واخده راحتها. يعني انا حاسه ان انا نقلتهم امبارح يعني اخر اليوم، فحاسه النهارده ان الفراخ زايده معايا ما شاء الله، فرحانين بالمكان الواسع. طبعا قبل ما انقلهم انا بعمل على ارضيات بلاستيك وحتى شبكه التعضين ده يا جماعه، وجهزت لهم الطوب علشان ارفع بقى العلافه والسقايه. مش عايزه الفراخ يوطي وياكلوا، انا عايزه الفراخ دايما رافعه رقبتها لفوق علشان تعلى معايا، ودايما رقبتها كل ما تكون مرفوعه كل ما حجم الفراخ يكون اكبر. ما شاء الله ما شاء الله. المكان جميل جدا وحسيت ان هم مبسوطين فيه. طبعا كل ده اترش جير سواء على الارضيه اللي تحت الشبك، سواء على الشبك، سواء حتى الطوب اللي انا بحط عليه، كل ده اترش جير تطهير للمكان. طبعا انا بغسلهم ما بين كل دوره ودوره، بس لازم اعقمهم بالجير، يعني اغرقهم جير كده، وسبتهم حوالي ساعتين وبعدين نقلت الفراخ عليهم. يعني مش بغرقهم جير وبنقل الفراخ في ساعتها، لا، اقل حاجه بسيب ساعتين كده وبعدين ابتدي انقل فراخنا. ما شاء الله ما شاء الله. النهارده اليوم العاشر، اللهم بارك يا رب. الفراخ حلوه لغايه الوقت، اللهم بارك يا رب، جميله جدا وفرحانه بالمكان. وطبعا كل ما الفرخ يكون بيجري وفرحان بالمكان تعرف انه هيزيد معاكي ويكبر معاكي. هنعمل خلطه النهارده بقى، هم 4 مكونات موجودين في كل بيت. قمه في زياده الوزن، قمه في رفع المناعه، قمه في علاج السموم العلف والنهجان، بيقضوا على الاسهال، بيرفعوا المناعه، مطهر معوي، حاجات كلها متوفره في البيت، بس نتيجتها جميله جدا جدا جدا، كزياده في الوزن، كرفع مناعه. زي ما قلت لكم اهم حاجه بقى نحافظ على فراخنا من الاسهالات الايام دي بالذات، لان احنا النهارده اليوم العاشر. الكوكسيديا هتبتدي تظهر عندنا اليوم ال15، لو هتظهر على اليوم ال15. فاحنا بقى نحافظ على فراخنا دايما من الاسهالات، ودايما نديهم حاجه مناعيه كده تحافظ عليهم من الاسهال. وان شاء الله على اليوم ال12 هنزل لكم وصفه الكوكسيديا، كل حاجه طبعا بالاعشاب وبالخلطات الطبيعيه ومفيش ادويه خالص. احنا ما بنستخدمش ادويه، احنا بنربي بيتنا وبنربي اولادنا، فاحنا عاوزين ناكل حاجه نظيفه، حاجه مش شاربه ادويه، مش شاربه سموم، مش معبيه ميه، كل حاجه كده عاوزينها طبيعيه 100% كده. ناكل حاجه طعمها حلو، ناكل فراخ طعمها حلو. يعني مش عاوزين نروح للادويه الا للضروره. مش هقول لكم لا ما نروحش خالص، لا، الا للضروره القصوى. طول ما احنا ماشيين كويس وماشيين خطوه بخطوه مع الفراخ ان شاء الله مش هنحتاج اصلا ان احنا نجيب لها ادويه. ما شاء الله ما شاء الله. يعني الفراخ بجد فرحانه، انا حاسه انها فرحانه جدا في المكان دوت. فصلوا بنا على النبي وادعي مني باللايك الحلو بتاعك واشتركي في القناه وفعلي الجرس على كلمه الكل. وتعالي بقى نحضر خلطه النهارده. زي ما قلت لكم 4 مكونات موجودين في كل بيت، بس نتيجتهم سحر في زياده الوزن ورفع المناعه وعلاج الاسهال والنهجان والاحتباس الحراري وسموم العلف. يعني حاجات بسيطه جدا بس النتيجه بتاعتها اكتر من رائعه. معانا كيلو علفة ناعمة تركيز 23. لسه يا جماعة بنأكل علفة ناعمة تركيز 23، مش هنغير لما الفرخ يوصل نص كيلو أقل حاجة. ما شاء الله ما شاء الله. فراخنا النهاردة عمرها 10 أيام، اللهم بارك يا رب. الحمد لله رب العالمين لغاية الوقت. أوزان حلوة، مناعة حلوة، كله من فضل ربي وفضل دعوته. هنعمل ايه بقى النهارده؟ خلطه النهارده خلطه طبعا كالعاده، لو انت متابعاني هتعرفي ان خلطاتي دايما بسيطه وغير مكلفه. معانا بصلايه مفرومه ناعم، بس لونها اتغير لان انا فرمتها وسبتها شويه، يعني حاجه شغلتني فما طلعتش احطها على طول. دي بصله احمر اهوت، بصلايه حمراء بس الوسط، بس اهم حاجه فرمتها ناعم. هنزل عليها مكونات النهارده خرافية في زيادة الوزن وعلاج الإسهال. معانا نص معلقة من الزعتر،
من اقوى الحاجات اللي بترفع المناعه وبتقضي على الاسهال الزعتر يا جماعه، سواء مشروب بنعمله طبعا مع حاجات تانية ان شاء الله هنزلها لكم اول باول، سواء خام زي ما هو كده بودره كده تحطيه. من اقوى الحاجات اللي مطهر معوي وبتقضي على الاسهالات وكمان رافع مناعه. معانا مكون خطير ده اسمه الجبار. المكون ده يا جماعه اسمه الجبار، دي حلبه مطحونه. ما تقوليش عليها حاجه في زياده الوزن وتنظيف بطن الفراخ وتنشيط الكبد وتنشيط الكلى وعلاج الديدان، تقضي على الديدان، يعني من الحاجات برضو اللي انا بسميها ملك الاوزان. جميلة جدا الحلبة يا جماعة، وكفاية بس انها بتنشط الهضم وبتقضي على الاسهالات والديدان اللي موجودة في بطن الفراخ. يعني الحلبة ديت عشان بقى تاخدي نتيجة حلوة منها قوي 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 وتجيب نتيجة 10/10، في مكون لازم يتضاف له، العسل الأسود. مع الحلبة بقى عملت للفراخ عظمة، عملت لفراخك عظمة، عسل اسمر بحلبة. انا بفرم لهم الحلبة وهم صغيرين. كمان معانا المكون جميل جدا، لازم من عمر 8 ايام نبتدي نحطهم لهم كل يوم معلقة الخل، معلقة 5%، تركيز 5%، هاخد حوالي معلقة علشان السموم الفطرية اللي موجودة في العلف، وعلشان برضو النهجان. الخل يا جماعة من الحاجات اللي بتقضي على السموم، مش بتقضي على السموم علشان بس لو انت فرخك عندها سموم والمؤخرة بتاعتها متضخمة وجسمهم بدأ يزرق، ما الخل ما بيعالجهمش، الخل بيوقف نشاط السموم في بطن الفراخ. فاحنا عاوزينها دايما خاملة وهمدانة كده، ما تنشطش في بطن الفراخ وتتعبهم. فمن عمر 8 ايام هنبتدي نضيف لهم معلقة خل على الخلطة اللي احنا بنعملها. مش هتعملي خلطة، حطها لهم على المية معلقة واحدة او 5 سنتي على رتل من المية، اقلبها بقى مع بعض. حلوة جدا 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 في زيادة الوزن وعلاج الاسهال وكمان النهجان من الحر، علشان الحر فعلا مبهدل الفراخ. نخلطها لهم كده. ما شاء الله فراخنا بدأت تاكل. لو تلاحظوا ان انا بقيت ابدأ بربع كيلو او اقل من ربع كيلو لنص كيلو لكيلو الا ربع. احنا شغالين على 3 تين فرخ، فكل شوية بنزود الخلطة وبنكبر الخلطة بتاعتهم، علشان مانيش عايزة برضو العلف يفضل في العلافة مدة طويلة والسموم تنشط فيه. ركنة العلف في العلافة وتحط علف على علف، السموم بتعلى يا جماعة في العلف. فيعني يا ريت تحط لهم الوجبة بتاعتهم وتسيبيهم لما يجوعوا، يخلصوا خالص ويجوعوا نص ساعة مش مشكلة. الفراخ لما تجوع نص ساعة في العمر دوت مش مشكلة، مصلحة لهم. بس طبعا المية قدامهم يا جماعة في الحر، يعني بالله عليكم ما تقطعوش المية من قدام الفراخ في الحر لحسن تعطش وتيجي تشرب تموت منك. خلطتنا هي يا جماعة اللهم بارك يا رب، خلطة بسيطة جدا بس سحر في الوزن، سحر في علاج الإسهال. بسم الله ما شاء الله اللهم بارك يا رب. كبرنا العلفة كمان عشان الفراخ تاكل براحتها خالص، ما يزحموش على بعض وفرخ يعرف ياكل فرخ ما ياكلش. دي اللي بيعمل تفاوت اوزان يا جماعه، ان انت بتحط علفه صغيره وفي فراخ بتعرف تاكل وفراخ ما بتعرفش تاكل، فبيحصل تفاوت اوزان عندنا. فكبرنا العلافه ووسعنا المكان، ربنا يوسع علينا وعليكم يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. بجد بجد الخلطه ديت جميله جدا، وانا عاوزاكم بس تاخدوا نظره كده على الفراخ اللهم بارك يا رب من ظهرها كده. شايفين الفراخ عامله ازاي؟ الفراخ تحس ان لها صنمايه، ما شاء الله ما شاء الله، حاجه جميله جدا. اللهم بارك على العمر ال10 ايام، على عمر 10 ايام، اللهم بارك يا رب، حاجه جميله جدا. الحمد لله بعد ما كانوا اتبهدلوا معايا شويه في البوكسه وفي المكان اللي كانوا فيه، بس حسيت في يوم واحد فرق معاهم لما نقلتهم هنا. اليوم الواحد فرق يا جماعه والله، عشان المكان الواسع وخصوصا في الحر هو اللي بيظبط الفراخ الوقتي وبيحافظ على فراخنا من تفاوت الاوزان، وان هي يحصل عندها نهجان وتتعب وتموت مننا. طبعا شايفين الفرخ هناك اهو رفيع اهو، هو ونصيبه بقى الفرخ دوت. يعني انا حاسه ان اكلته ضعيفه حتى بعد ما وسعت المكان، فهو ونصيبه بقى، يعني عاش مات هو قاعد هناك اهو. بس الباقي الحمد لله رب العالمين كويسين جدا. هم كانوا
حسيت في يوم ان هم تعبوا مني ولحقتهم الحمد لله. بس برضو زي ما قلت لكم في فرخ اهوت حاسه ان هو مش مظبوط. فطبعا مفيش فراخ بتعدي كده، المات حاجه مش مشكله. احنا لنا 5% يا جماعه موت من غير سبب، موت من غير سبب للفراخ ديت بيبقى فيه 5% نافق من غير اسباب. يعني ما تحطيش دايما الذنب عليكي، هو قدر الله وما شاء فعل، وكل حاجه واحد بياخد نصيبه وكل حاجه بتاخد وقتها. ما شاء الله ما شاء الله. ده خلطة النهارده يا جماعة، أتمنى تكون نالت إعجابكم وتدعموني باللايك الحلو بتاعكم كده وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس على كلمة الكل ليصلكم كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.